إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد لا إله إلا الله أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد لا إله إلا الله أنت الغادر الصمد لا إله إلا الله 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 أنت الخافض الرافع أنت المؤمن النافع لا إله إلا الله أنت الخافض الرافع أنت المؤمن النافع لا إله إلا الله أنت الباسط الواسع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت الحق ذو قدم أنت الله ذو كرم لا إله إلا الله أنت الحق ذو قدم أنت الله ذو كرم لا إله إلا الله أنت البار ذو نعم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت الجبار الفرد أنت السول والقصد لا إله إلا الله أنت الجبار الفرد أنت السول والقصد لا إله إلا الله يفنى فيكم العبد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أنت المعبود الأمم أنت مقصود الهمم لا إله إلا internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah